هذه نقول لك صراحة، avec tout le respect لل staff technique، المجيد بوقره، كل شيء، il fallait parce que l'objectif نديو la coupe arabe ولا ما نديوهاش، c'est pas يعطيك الصحه، c'est pas une fin en soi. كان يخلي الفرصة للاعبين اللي راهم ينشطوا في الدوري الجزائري هكذا باش يبينوا قدراتهم ولا ينحيوهم définitivement. اما كي تلحق مرحلة اللي راح تشوفه رسميا تنحيه.